في بداية فيلمنا بنتعرف على شاب بيبان انه هادي ومالوش في الشغل الشمال، بس بنكتشف انه سواق محترف وبيشتغل مع عصابة اصلا وبيهربهم قبل ما يتقبض عليهم. لكن لما الوضع بيسوء والعصابة بتطارد البنت اللي بيحبها بيضطر يقف ضدهم علشان يحميها. وفي اول مشهد بنشوفه وهو بيركن العربية قدام البنك، وبنبدأ نتعرف على أفراد العصابة وهم معاه في العربية، واللي بيكون باين عليهم قد إيه هم خطيرين. ومعاهم كمان واحدة شغالة معاهم في العصابة، بس السواق بيكون شبه الأطفال وكمان اسمه بيبي، وهو قاعد في العربية بيشغل أغاني على جهاز تشغيل الموسيقى بتاعه. والعصابة بتنزل من العربية وبياخدوا أسلحتهم والشنط من العربية وبيدخلوا البنك. وفي الوقت ده بيبي بيقعد يغني مع الأغاني لحد ما بتعدي من جنبه عربية بوليس، وقتها بيرجع لطبيعته وبيبص على البنك وبيلاقي الشباب بدأوا شغل، فبيفهم ان اللي جاي مفهوش هزار وبيستعد عقبال ما زمايله يطلعوا من البنك وبيدخلوا العربية. فبيلف بالعربية وبيبدأ يتحرك بسرعة، بس البوليس بيطارده وبيبي بيكون صايع قديم في الشغلانة دي وبيقدر يتوه منهم، بس بيطلع له 5 عربيات بوليس تانيين. لكن بيبي بيكون لسه بيتصرف بكل هدوء وبيقدر يخرج من الوضع الخطر اللي هم فيه. وبعد كده بيمشي جنب عربيتين لونهم أحمر وشبه عربيتهم بالظبط، وبيكون ماشي وسطهم على الطريق السريع، وبتكون في طيارة بوليس هليكوبتر بتطارده. ولما بيمشي من تحت الكوبري بيبدل مع العربية اللي على الشمال، وطبعا الهليكوبتر ما بتاخدش بالها من اللي حصل، فبيبقوا فاكرينه هو اللي ماشي في النص. وبكده بيقدروا يهربوا، فبيسيبوا العربية الحمراء في الجراج وبيركبوا عربية تانية وبيغيروا هدومهم، والبنت هي اللي بتسوق. وبعد كده بنشوف بيبي هو بيتمشى في الشوارع عادي وبيستمتع بالأغاني، وبعد كده بيدخل في كافيه وبيطلب 4 قهوة وبيروح للمقر اللي بيكون فيه باقي العصابة علشان يقسموا الفلوس عليهم. والدكتور زعيم العصابة هو اللي بيقسم عليهم الفلوس، وجريف بيضايق بيبي بالكلام وبيقول له يلا يا متخلف. فالدكتور هو اللي بيرد عليه وبيقول له متخلف دي بتوحي لانه شخص بطيء، انت شايف انه كان بطيء؟ وجريف مش بيرد، فالدكتور بيقول له هو صحيح يبان انه ولد صغير، بس هو سواق محترف وانقذ حياتك. لكن جريف مش بيهدى وبيقعد يضايق في بيبي. وبعد ما الشباب بيمشوا الدكتور وبيبي بيروحوا لعربية الدكتور، وهناك الدكتور بياخد باله ب10 وبيديه لبيبي وبيقول له انه فاضل له عملية اخيرة وبكده يكونوا خلصوا شغلهم مع بعض. وبعدها بيبي بيروح البيت وبياخد الفلوس وبيحطها في حفرة تحت الخشب اللي في الارض مع باقي الرزم اللي شايلها. وجو ابوه بالتبني واللي بيكون اطرش بيبقى قاعد وبيتفرج عليه، فبيبي بيسأله اذا كان جعان وجو بيقول له ايوه. فبيبي بيروح يحضر له اكله. في الوقت ده جو بيشوف صورة ابنه في الاخبار وهو مشتبه فيه في عملية سرقة. ولما بيبي بيجيب له الاكل جو بيسأله هو جاب الفلوس دي منين، وبيبي بيقول له انها من الشغل وبيوعده انه هيطلع في مهمة اخيرة وبعدين هيسيب الشغل خالص. فجو بيقول له انه مش بينتمي للعالم ده. وبالليل بيبي بيكون قاعد زهقان، فبيقرر يعمل اغاني من المحادثة اللي سجلها طول اليوم، وبيستخدم كلام الدكتور اللي رد بيه على جريف. وبعد ما بيخلص تسجيل بيقعد يسمع الشريط اللي عمله وبعدين بيحطه مع باقي التسجيلات اللي عاملها، وبعدين بياخد شريط مكتوب عليه ماما، وده بيفكره بوقت الحادثة اللي حصلت وابوه وامه ماتوا فيها. فبيبي بيرجع في كلامه وبيسيب الشريط وبياخد جهاز الايبود القديم بتاعه وبيفضل باصص له شوية، وبعدين بياخد التليفون بتاعه وبيخرج وبيروح يقعد في مطعم اسمه بو. وهناك بتدخل البنت اللي شغالة هناك واللي بيكون اسمها ديبورا، وهي بتغني اغنية اسمها بيبي. فبيبي بيسجل الجزء ده وهو باصص لها وبيسرح شوية لدرجة انه مش بياخد باله وهي رايحة له وبتسأله هو هيطلب ايه، وبتكون ودودة قوي معاه وهما بيتكلموا تليفونه بيرن. ولما ديبورا بتسأله هو بيشتغل ايه بيقول لها انه بيشتغل سواق. فبتقول له انا بغير منك لاني اوقات كتير بحس اني عايز اركب العربية وامشي بلا هدف وتقعد تسمع في اغاني، لكن هي ما عندهاش عربية ولا بتعرف تسوق. فبيبي بيقول لها انه بيعجبه الجو ده برضه. فطباخ بيقطعهم وبيبي بيقول لها انها جميلة جدا قبل ما تمشي. وديبورا بترجع تغني نفس الاغنية وهي ماشية، فبيبي بيسألها عن اسم الاغنية. وفي المشهد اللي بعد كده بنشوفه وهو رايح يشتري الالبوم وبيرقص عليه. ولما بيرجع البيت قدام جو وجو ما بيكونش شاف البنت، بس لما بيشوف تصرفات بيبي بيقول له انه موافق على العلاقة دي. والدكتور بيقطعهم وبيتصل ببيبي وبيقول له ان في مهمة جديدة. وبيبي بيروح على المقر الجديد وبيتعرف على الفريق الجديد واللي بيكونوا ايدي وجي دي وباتس. فالشباب بيسألوا ليه بيبي بيسمع اغاني دايما، والدكتور بيقول له انه علشان عنده طنين في ودانه بسبب الحادثة اللي عملها وهو صغير، وده معناه انه عايش بالطنين ده. فباتس بيروح للدكتور وبيقول له انت واثق من الولد ده؟ والدكتور بيقول له ان بيبي بيعرف يسوق من وهو في اللفة، وبيبدأ يحكي له عن انجازات لبيبي من ضمنها سرقته لعربيته المرسيدس. وهنا بنفهم ليه بيبي بيضطر يشتغل مع الدكتور. وتاني يوم بنشوف الفريق وهما في العربية وبيوصلوا على الموقع اللي رايحين عليه، وهناك بيكون في واحد بيراقبهم وبيبان عليه انه شخص مريب. فجي دي بيدي الاقنعة لباتس وايدي، وبيبي بيبدأ يشغل اغانيه. وبعدها بينزلوا يخلصوا العملية وبيرجعوا تاني على العربية.
بس أول ما بيبي بيبدأ يتحرك، الراجل اللي كان بيراقبهم من شوية بيحاول يوقفهم وبيخبطهم بعربيته وبيضرب عليهم رصاص، وبيكون باين عليه انه عسكري سابق في الجيش من الأسلحة اللي بيستخدمها، ومش بيكون عارف انه بيتعامل مع ابننا بيبي الصايع القديم. وطبعا بيبي بيهرب منه مع ان الموضوع ما بيكونش سهل عليه. وبعد كده بيطلعوا على الطريق السريع وبعد شوية بيلاقوه لسه وراهم، فباتس بيحاول يضربه بالنار بس بيبي بيمنعه على آخر لحظة وهو بيلف بالعربية. فالراجل بيحاول يقلد نفس الحركة اللي بيبي عملها بس العربية بتتقلب بيه، وبيبي بيفضل مكمل سواقة لحد ما بيقفوا في الإشارة وسط زحمة العربيات، فبينزلوا يسرقوا العربية اللي من قدام. وباتس مش بيكون مهتم إن الست معاها طفل في العربية وبياخد منها العربية برضه. وأول ما الإشارة بتفتح بيبي بيتحرك، وفي الوقت ده جي دي بيقول لهم إنه عمل غلطة وساب المسدس بتاعه في العربية التانية. وبعد كده بيدخلوا الجراج وبيركبوا عربية تانية وبعدها بينفصلوا، وفي وقت قصير بيوصلوا على مكان المقابلة. وبيبي بيروح يجيب القهوة بس مزاجه ما بيكونش رايق زي المرة اللي فاتت، ولما بيوصل بيكتشف إن جي دي مش موجود ومش هيشوفوه تاني. وبعد كده بيبي والدكتور بياخدوا الشنطة وبيروحوا على العربية، وزي كل مرة الدكتور بيديله باكو وبيقول له إنه بكده يبقى سدد كل اللي عليه. بس في حاجة أخيرة عايزه يعملها، وهي إنه يتخلص من العربية اللي فيها جثة جي دي. وفعلا بيبي بياخد العربية وبيوديها الخرابة علشان تتفرم. والمنظر ده بيفكره بزمان أيام ما كان بيتفرج على أمه وهي بتغني، ووقت ما جابت له جهاز الآيبود جديد، ولما كان بيشوفها هي وأبوه بيتخانقوا وبيضربها، وأخيرا وقت ما عملوا الحادثة وهو بيفوق وبيرجع للواقع. وبعد كده بيشغل أغاني على جهاز الآيبود بتاعه وبيرمي القفازات والتليفون هناك وبيمشي، وبيرجع على مطعم بوه. وأول ما بيروح هناك بيشوف ديبورا، وزميلة ديبورا بتكون قالت له إن أم بيبي كانت بتشتغل زمان في المكان ده. فديبورا بتروح له وبتحط له كوباية قهوة وبتبدأ تتكلم معاه بجهاز التسجيل بتاعه، وبيتكلموا عن الموسيقى. وبيكتشف إن ديبورا بتعرف تغني وبتغني له كمان في الجهاز بتاعه، والاتنين بيقربوا من بعض بسرعة قوي. وديبورا بتسأله إذا كانت أمه اشتغلت هنا فعلا ولا لأ، وبيبي بيقول لها أحيانا وإن هي كمان كانت بتغني. فديبورا بتقول له طب وهي بتشتغل إيه دلوقتي؟ فبيبي بيقول لها ولا حاجة، وبيقعدوا يتكلموا شوية وبعدها بيمشوا وبيروحوا المغسلة. وديبورا بتغني الأغنية اللي بيبي بيشغلها ليها، وبيتكلموا على الطنين بتاعه وإنه جاله من بعد الحادثة اللي أبوه وأمه ماتوا فيها. وديبورا كمان بتحكي له إن أمها كانت متأخرة عقليا وإن هي اللي كانت بتهتم بيها لحد ما ماتت. وبعد كده بيتفقوا على موعد يخرجوا فيه، وبعدين بنشوف بيبي وهو فرحان وقاعد يتنطط في البيت، وبيحكي لجو شوية عن ديبورا. وبعدين بيحط الفلوس اللي أخدها من الدكتور وبيقول لجو إنه أخيرا خلص من الشغلانة دي. فجو بيقول له يشتغل في توصيل البيتزا، وأهو بالمرة يفرح الناس بالبيتزا السخنة بما إنه بيعرف يسوق بسرعة. وبيبي بيتفق معاه وبيشتغل كده فعلا، وأول زبون بيوصل له البيتزا بيتفاجئ من السرعة اللي البيتزا وصلت فيها. ولما بيبي بيرجع البيت بيعد الفلوس، وجو بيقول له ياخد باله وما يعرضش حياة ديبورا للخطر. وفي المشهد اللي بعد كده بنشوف بيبي وديبورا وهما خارجين في موعد، والاتنين بيستمتعوا بوقتهم لحد ما الجرسون بيقول لهم ان في حد دفع لهم الحساب، واللي بيطلع الدكتور. فبيبي بيروح له، وطبعا دوك بيقول له انه عايزه في عملية تانية. وبيبي بيرفض في البداية وبيقول له احنا اتفقنا ان العملية اللي فاتت تكون اخر عملية. بس لما دوك بيهدده انه هيكسر له رجله ويقتل كل الناس اللي بيحبها لو رفض، بيبي بيغير رأيه وبيوافق، بس ده بيعكر له مزاجه. وديبورا بتلاحظ ده وهم راجعين البيت وبتحاول تعرف منه اللي حصل، بس بيبي مش بيقدر يقول لها. وقبل ما يمشوا بيتفقوا يتقابلوا تاني يوم، وتاني يوم الصبح دوك بيروح ياخد بيبي وبيروحوا على مكتب البريد، والعملية بتبقى هتتم بكرة. بس دوك بيكون عاوز بيبي يدخل المكان الأول علشان يجيب له معلومات عن المكان، وبيبلغوا بعدد العملاء والموظفين وكاميرات المراقبة، وبيعرف له كمان إذا كانوا الحراس معاهم أسلحة وهكذا. ولما دوك بيقول له يدخل جوه ومعاه ابن أخوه سام علشان محدش يشك فيهم، بس الولد الصغير بتبقى مهمته أكتر من إنه يبعد الشبهات عنهم. وفي الوقت اللي بيبقى بيبي محتفظ فيه بكل المعلومات اللي محتاجينها، سام بيبلغه بكل المعلومات اللي محتاجها وبيفكروا بيها. فبيبي بيشتري شوية طوابع وبيرجع على العربية وبيبلغ دوك بالمعلومات دي، وبعدها دوك بيوصله البيت. فبيبي بيطلع يتصل بديبورا وبيقول لها انه مش هيقدر يشوفها النهارده علشان بيبقى عنده خطط تانية مع دوك. فبتقول له انا افتكرتك بطلت سواقه. فبيبي بيقول لها وانا كمان، وبيحكي لها انه مش هو ده اللي عاوز يعمله، وانه عايز يسافر بالعربيه ويشغل اغاني ويمشي بلا هدف ناحيه الغرب معاها. وبيسالها اذا كانت دايسه معاه ولا لا، وديبورا بتجاوبه فبيبي بيقول لها هبقى اشوفك قريب وبيقفل الخط. وبعدين بيروح على المقر وبيلاقي خليط بين الفريقين قاعدين هناك، باتس وبادي ودارلينج. وبعد كده بادي بيروح لبيبي
وبيحاول يتكلم معاه وبيقول له عن العلاقة بين سماع الأغاني والسواقة، وبيسمعوا أغاني سوا وده بيخلي باتس يتضايق وبيقول لهم إنه مش بيحتاج يسمع أغاني علشان يسوق. وفي اللحظة دي دوك بيدخل وبيقطعهم وبيبدأ يقول لهم على الخطة وبيشرح لهم إنهم هيسرقوا مكتب البريد وبيسلم لهم الأدوات والأسلحة اللي هيحتاجوها. وهم ماشيين بالعربية باتس بيطلب من بيبي إنه يقف عند البنزينة علشان يدخل الحمام، وفي الوقت ده دارلينج بتقول لبادي إنهم عاوزين يخلصوا من باتس بعد ما يخلصوا العملية علشان هو بصلها بطريقة ما عجبتهاش. ولما باتس بيرجع بيكملوا مشي، ولما بيروحوا على الموقع على طول وبيلاقوا راجل لابس ابيض فابيض وبيشيل الغطا من على الاسلحه وبيلاقوا رشاشات وقنابل، وبتطلع دي مش مجرد عمليه شراء اسلحه بسيطه لان الوضع بيقلب في ثواني وباتس بيبدا يضرب نار والطرفين بيتقاتلوا وبيبي بيبقى هيتصاب بس باتس بينقذه. وعقبال ما بيخلصوا على الشباب اللي هناك دارلينج بتتصاب برصاصه في ايدها وبادي بيزعق في باتس، بس باتس بيشرح لهم انه بدأ يضرب رصاصة علشان شاف الصناديق مكتوب عليها ان الاسلحة دي تابعة للشرطة، وفهم ان دول كانوا بوليس. وهو بيزعق في باقي الفريق واحد بيقوم من مكانه وبيجري على العربية وبيحاول يهرب من باتس، وبادي ودارلينج بيضربوا عليه نار وبيقتلوه فورا وبيركبوا عربية تانية غير اللي راحوا بيها. وقبل ما يمشوا باتس بيرمي قنبلة في العربية اللي الراجل ركب فيها وبيطلعوا على الطريق السريع، وبيبي هو سايق باتس بيقول له يقف عند مطعم بو علشان هو جعان، بس بيبي بيقول له لا. فباتس مش بيعجبه ان حد يقول له لا، فبيزعق لبيبي علشان يخليه يركن العربية عند المطعم. ولما بيبي بيزعق وبيقول له انه مش عايز يدخل جوه وبيسألوه ليه ومش بيقدر طبعا يقول لهم على السبب الحقيقي، وبيقول لهم ان المكان ده وحش، بس باتس بيفهم ان في سبب تاني ورا رفضه فبيصمم انه ينزل معاهم. وفي الوقت ده ديبورا بتبقى هناك وبيبي بيدخل معاهم المكان وهو قالب وشه، فديبورا بتفهم ان في حاجة غلط خصوصا لما بتشوف اشكال الناس اللي معاه. ولما ديبورا بتروح تاخد طلباتهم هي وبيبي بيبصوا لبعض، وباتس بيقول لبادي انه فاهمه وعارف انه كان شغال سمسار في البورصة وبعد كده غرق في الديون وده اللي رماه على السكة دي. وباتس بيكون عنده حق لان بادي وشه بيقلب، ودارلينج بتحاول تهديه وبتقول لباتس انه فاكر نفسه يعرفه كويس بس الحقيقة انه ما يعرفش عنه حاجة، لانه لو كان يعرفه فهو اكيد مش هيبقى عايز يشوفه وهو متعصب لان دي هتبقى اخر حاجة يشوفها في حياته. فباتس بيسقف وهو بيتريق، وفي اللحظة دي ديبورا بتيجي ومعاها الطلبات بتاعتهم، وهي ماشية باتس بتسأل بيبي إذا كان يعرفها بس بيبي بينكر. فباتس بيطلع مسدسه علشان يروح يقتلها بس بيبي بيمنعه، فباتس بيقول له اطمن أنا كنت رايح أديلها بقشيش بس، وبعدها بيمشي. فبادي ودارلينج بيمشوا هما كمان، وبيبي بيروح يدفع هو الحساب وبيدي منديل لديبورا، ولما بتفتحه بتلاقيه كاتب لها ميعاد ومكان معين. وبعد كده الفريق بيرجع المقر، واول حاجه دوك بيقولها لهم هو انه ما سمعش منهم كلمه السر موزة، لانه عاده بعد ما بيخلصوا المهمات بتاعتهم مع العملاء بيقولوا له كلمه السر دي وبيقفلوا، بس هو النهارده ما سمعش كلمه السر. فباتس بيقول له ان العملاء بتوعه المره دي كانوا بوليس، فدوك بيقول له انا عارف دول كانوا تبعي. فباتس بيكذب وبيقول له ان هما اللي ضربوا النار عليهم الاول، وبادي بيغطي عليه، بس ده ما بيكونش كفايه بالنسبه لدوك وبيلغي العمليه وبيقول لهم يسيبوا البلد ويمشوا. بس باتس بيقول له انا مش رايح في حته، وبيقول له انه هيكمل في وسط الخطر. فدوك بيقول له يا ترى مين اللي هيسلم الفلوس بعد ما قتلت العملاء بتوعي؟ فبادي بيقول له انه يعرف حد ممكن يساعدهم، ودوك بيقول له انا عارف بس عايز اسمع راي بيبي وان الكلمه الاخيره هتكون ليه. فبيبي بيرد انه موافق وبيمشي، فبادي بيبص له وهو شاكك فيه. وبعد كده بيبي بيقعد في اوضه لوحده وبيشغل جهاز التسجيل بتاعه وبيتخيل نفسه هو مع ديبورا، ولما بيرجع للواقع بيبص في الساعه وبيلاقي انه فاضل دقيقه وتبقى الساعة 2، وده معناها انه المفروض يروح يقابل ديبورا. بس الموضوع مش بيكون بالسهولة دي لانه بيلاقي بادي واقف قدامه وبيسأله هو رايح فين. فبيبي بيقول له رايح الكافيه، لكن بادي بيشك فيه اكتر وبيقول له انه لو ناوي يهرب فالاحسن له انه ما يخطيش البلد دي تاني. وبعد كده باتس بيتدخل وبيبوظ كل حاجة وبياخد جهاز التسجيل بتاع بيبي وبيسأله هو ليه كان بيسجل ليهم، وبيرفع عليه مسدسه وبيسأله إذا كان ظابط. بس بيبي بيبقى شاف بنفسه باتس بيحب الظباط قد إيه، فجسمه بيرتعش وبيبدأ يشرح لهم إن كل الموضوع إنه بيحب يسجل وخلاص، وبيعمل من التسجيلات دي أغاني بيسمعها لوحده. ولما بيقولوا له يشغل واحدة من التسجيلات بتاعته بيبي بيقول لهم إن كلهم في البيت، فبيضربوه على دماغه وبيروحوا يجيبوا التسجيلات اللي بيقول عليها دي. ولما بيفوق بيلاقي الشرايط بتاعته كلها قدامه على الترابيزه. فدوك بيطلب من بيبي انه يشرح له اللي بيحصل، بس كل اللي بيبي بيفكر فيه هو جو، وبيسألهم هم عملوا فيه ايه. فباتس بيدخلوا بالكرسي المتحرك بتاع جو، فبيبي بيشغل واحده من الشرايط بتاعته بالبطيء ودارلينج بيعجبها التسجيل. فدوك بيمسك الشريط اللي عليه اسم ديبورا، ودارلينج بتعرف ان ده اسم صوت البنت اللي قابلوها في المطعم. وباتس بيسأله هو ليه وقتها قال انه ما يعرفهاش، وبادي بيسأله اذا كان بيتكلم مع ديبورا عنهم،
ودوك بيبقى جاب اخره، فبيقول ودوا ابن العبيطه ده على بيته وانا هجيب سواق تاني غيره. بس بيبي بيقوم يقف وبيقول له لا، على طالما حد منفذ المهمه دي غيري. ودوك بيوافق. وفي الوقت ده ديبورا بتبقى قاعده في المطعم مستنيه بيبي. وتاني يوم الفريق بيتحرك وبيروحوا المكتب البريد، وبادي ودارلينج بيدخلوا من الباب الرئيسي، وبيبي وباتس بيلفوا بالعربيه وبيروحوا للباب الخلفي. وبيبي وهو قاعد في العربيه بيشوف واحده وهي رايحه ناحيه مكتب البريد وبتشاور له، فبيبي بيهز راسه وبيقول لها تمشي. فالست بترجع تنادي الضابط اللي واقف قريب منهم، وهم واقفين عند باب العربيه. الفريق بيطلع وباتس بيموت الضابط، وبعدين بيركبوا العربيه، بس بيبي مش بيتحرك، فباتس بيزعق فيه وبيقول له يتحرك، بس بيبي بيبقى لسه متنح ومش راضي يمشي. وفجاه بيدوس بنزين وبيخبط في العربيه النص نقل اللي قدامهم، واللي بيكون طالع منها حديد وبيدخل في باتس وبيقتله. فبيبي وبادي ودارلينج بينزلوا من العربيه بسرعه، وقبل ما يلحقوا يمشوا البوليس بيجي، وبادي ودارلينج بيضربوا عليهم رصاص. وبعد ما بيطلعوا يجروا مع بيبي والبوليس بيطاردهم، وبيبي بيجري بسرعه وبيدخل المول وبيغير هدومه وبيحاول يتصرف عادي، بس ده مش بيفيده لان البوليس بيشوفه وبيجروا وراه برضه. وبيبي بيجري في المكان زي ما يكون سرق حاجه، فبيجري على الجراج وهناك بيسرق عربيه وبيمشي بيها، بس بيخبط في عربيه تانية واللي بتطلع فيها بادي ودارلينج، وبينزلوا من العربيه بتاعتهم وبيحاولوا يركبوا مع بيبي، بس البوليس بيكون وصل عندهم ومستعد يضرب عليهم رصاص وبيقتلوا دارلينج. وده بيخلي بادي يطلع الوحش اللي جواه وبيقعد يضرب نار على كل اللي هناك من ضمنهم بيبي. وبيبي بيحاول يمشي بس مش بيعرف، فبياخد شنطة الفلوس واللي وقعت من العربية وبيطلع يجري بيها. ولما بيحاول ياخد جهاز الايبود بتاعه بادي بيضرب عليه نار، فبيبي بيوقف ست عجوزة وبياخد منها عربيتها، بس مش بيتحرك على طول لانه بعد ما جهاز الايبود بتاعه بيبوظ بيقرر يشغل اغنية على الراديو قبل ما يتحرك، وبياخد كام ثانية عقبال ما يشغل الأغنية، وبعدين بيلف يحدف الشنطة للست وبيروح على البيت. وهناك بيلاقي جو مرمي على الأرض والبيت كله مكركب، فبياخد الفلوس بتاعته اللي مخبيها وبيحطهم في هدوم جو، وبيتصل بمطعم بو. ولما الطباخ بيرد عليه بيبي بيقول له يقول لديبورا إن بيبي جاي في الطريق، وبيقفل وبياخد جهاز ايبود تاني وبيشيل جو لحد العربية وبيمشي بعربية تانية غير اللي جه فيها. وبعدين بيوصل جو لدار مسنين وبيسجل رسالة للناس اللي هناك علشان يهتموا بجو. ولما بيسأله هو هيجي تاني ولا لأ بيبي بيقول له إنه ما يعرفش، فجو بيرجع يقول له ياخد باله من ديبورا. وفي اللحظة دي بتيجي طيارة هليكوبتر من قسم شرطة أتلانتا وبيجي يدور على بيبي، بس بيبي بيختفي فورا. وبعدين بنشوفه وهو واقف قدام مطعم بو وبيكون جاي ياخد ديبورا، بس بيلاقي بادي قاعد مستنيه هناك، وبيلاقوا صور لباتس ودارلينج على التلفزيون على إنهم الحرامية اللي ماتوا. فبادي بيقعد يتكلم عن دارلينج وبيرفع سلاحه وبيوجهه ناحية ديبورا، وبيسأل بيبي إذا كان بيحبها ولا لأ، وبيبي بيجاوبه بآه، بس بادي بيقول له يا خسارة. ولما البوليس بيوصل بره بيدخل المكان وبيكون جاي يستخدم الحمام وبس، وبادي بيشاور لبيبي إنه يروح يقعد جنبه، وبياخد السماعة من ودنه وبيغني مع الأغنية شوية، وبعدها بياخد الجهاز من بيبي وبيقول له إن الأغنية خلصت بس اللحن لسه ما خلصش. وبعد ما بيقول كده زميلة ديبورا بتدخل وبتسألها إيه يا شباب إيه الأخبار، فبادي بيلف يرد عليها وبيبي بيضربه بالنار في صدره، وبياخد ديبورا وبيجري من الباب الخلفي. وفي الوقت ده الضابط اللي قاعد في العربية بيجري على المطعم، وبيبي بيقول لديبورا إنه مضطر يمشي، فبتقوله إنها رايحة معاه، وفعلا الاتنين بيختفوا سوا. وفي الوقت ده بادي بيقوم وبيقتل الضابط اللي هناك، وبيبي بيروح كابينة التليفون يعمل مكالمة وبيتصل بدوك وبيقول له إنه محتاج مساعدته، بس الدوك بيقفل وديبورا بتقول لبيبي يلا بينا نهرب، لكن بيبي بيقول لها إنه محتاج يجيب حاجة أخيرة بس. ولما ديبورا بتقول له إحنا دلوقتي مش معانا لا الأغاني ولا العربية، وفي اللحظة دي عربية موستانج بتركن قدامهم، وبيبي بيروح ياخد منهم العربية وبيتحرك بيها هو وديبورا، وبيقفوا في جراج وبينزل بيبي يقابل دوك وبيقول له انه محتاج الشرايط بتاعته، ودوك بيقول له انه مش هيديله حاجه، فبيبي بيقول له انه معاه شنطه الفلوس وعايز شريط واحد بس في المقابل، ودوك بيرفض برضه، بس لما بيشوف ديبورا وهي داخله بيغير رايه وبيدي بيبي الشرايط. وهنا بنكتشف ان دوك راجل رومانسي جدا لدرجة انه بيقول لبيبي يحتفظ بشنطة الفلوس وبينزل معاهم في الاسانسير. ولما بيسألوه هو ليه غير رأيه دوك بيقول لهم انه عارف معنى الحب لانه جربه قبل كده. ولما باب الاسانسير بيفتح بيلاقي 3 رجاله بيضربوا عليهم نار، فدوك بيقول لهم يهربوا عقبال ما يهتم هو بيهم وبيتصابوا الرصاصه. فبيبي وديبورا بيقفوا يطمنوا عليه، بس دوك بيزعق ليهم وبيقول لهم انا مش قلت اهربوا. وبعدين بتيجي عربيه بوليس
ودوك بيقول لهم انه هيتعامل معاهم بس عايزهم يمشوا من هنا. بس ده بيطلع بادي، وبادي بيشغل نفس الأغنية اللي كان بيسمعها مع بيبي بس المرة دي في العربية، وبيعليها على الآخر وبيقول لبيبي أنا جاي هنا علشان أموتك. ودوك بيضربه بالنار بس ما بيموتش ابن المحظوظة، وبيدوس دوك وبيقتله وبيخبط في عربية تانية، ولما بيرجع بيدوس تاني على جثة دوك. فبيبي بيستغل الفرصة وبياخد مفاتيح عربية من الأرض، وبعدين بيطلع مسدس من جيبه وبيوجهه ناحية بادي وهو سايق العربية. ومهما ضرب نار الرصاص مش بيجي في بادي، فبيبي بينط فوق العربية وبادي بيخبط في الحيطة. وبيبي وديبورا بيركبوا عربية تانية والعربيتين بيتسابقوا، وبيبي بيلف وبادي بيطارده، وبيبي بيخلي بادي يخبط في عربية تانية. وبعد كده بيشيل حزام الأمان وبيقول لديبورا اجهزي علشان هننزل من العربية يكش نخلص من أمه. وفي الوقت ده بادي بيكون مستعد ليهم وبيرجع للعربية، وبيلاقي إن بيبي وديبورا بيبقوا نزلوا من العربية، وبيكون شايف العربية بس مش لاقيهم. فبيقعد يلف وهو بينادي على بيبي، وبعد كده بيلاقي ديبورا واقفة لوحدها. ولما بيقف عندها ديبورا بتقول لبيبي دلوقتي، فبيبي بيظهر فجأة بعربية نص نقل وبيخبط عربية بادي وبيوقعها من فوق السور. فبادي بينزل من العربية في الوقت المناسب ولسه مش بيموت دلوقتي. فبيبي بينزل من عربيته وبيبص على العربية وهي بتولع تحت، وفجأة بادي بيظهر من وراه وبيقول له إنه ولد شاطر بس هو أخذ منه حاجة هو بيحبها وعلشان كده هو هيردها ليه. وطبعا بيكون عايز يقتل ديبورا، بس قبل ما يقتلها بادي بيقرر يطرش ودن بيبي التانية وبيضرب نار قريب من ودن بيبي، وبيبي بيمسك ودانه من الوجع وبيصرخ من الوجع وهو على الأرض. بس قبل ما بادي يقتل ديبورا بتيجي من وراه وبتضربه بعصاية، وفي الوقت ده بيبي بياخد المسدس وبيضرب بيه بادي، وأخيرا للحمد لله بادي بيموت وبيقع فوق عربية البوليس اللي بتولع تحت. وفي اللحظة دي العربية بتنفجر. وفي المشهد اللي بعد كده بيكون النهار طلع وبنشوف بيبي وديبورا وهما راكبين العربية، وديبورا هي اللي سايقة. وبيصحى لما ديبورا بتشغل الشريط اللي أم بيبي بتغني فيه، واللحظة بنفتكر إنهم هيعيشوا بسعادة للأبد. بس بيلاقوا البوليس عامل لهم كمين على الكوبري، وديبورا لما بتحاول تلف بالعربية بيبي بيدوس على الفرامل وبيقول لها إنها مش بتنتمي للعالم ده، وبياخد المفاتيح وبينزل يسلم نفسه. والبوليس بيجي يقبض عليه، وبعد كده بنشوفه وهو بيتنقل للسجن، وبنسمع ديبورا وهي بتتكلم عنه في المحكمة. وبعدها الست العجوزة اللي سرق عربيتها وحدف لها شنطتها، وبعديهم الست اللي كانت رايحة مكتب البريد وشاور لها ما تتدخلش علشان ينقذها. واخيرا جو وبيبو بيشهدوا كلهم في صفه، والقاضي بيحكم عليه ب25 سنة، بس بعد 5 سنين من حسن السلوك بيطلقوا سراحه. وبنشوفه وهو بيفتح الجواب اللي ديبورا بعتالي على السجن، وبتكون بعتاله صور وكلام حلو، وبتقوله انها مش قادرة تستنى اليوم اللي هما الاتنين هيركبوا فيه العربية ويشغلوا اغاني ويمشوا بلا هدف، وبعد فترة حلمهم بيتحقق. وبكده بيخلص فيلمنا. لو عجبكم الفيلم ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة علشان يوصل لكم كل جديد. سلام.